السلام عليكم، شلونكم؟ راح اروح للمتجر، ان شاء الله بخير، ان شاء الله زينين. هذا التطبيق مال الشات نحمله، راح اعلمكم تقييم التطبيق شقد سهل وانتم ماخذينه بنظرة انه صعب. حمل التطبيق، راح ننزل التطبيق مال الشات، موجود التطبيق التحميل على اليوميات. شوف شقد سهل وشقد حلو التقييم. راح يحمل التطبيق. التطبيق تلقون الرابط على اليوميات منشور. وكل من يقيم أكثر يصعد رتبة أفضل وأحسن. هذا هو تقييم التطبيق. هذا التطبيق انطيه فتح، جاي يحمل. بعد ذلك شو اسوي؟ انطيه رجوع. هذا التطبيق انطيه رجوع، انطيه تقييم التطبيق. هاي 5 نجوم، اعطيته 5 نجوم. اكتب الاسم المعلق. تمام، هذا هو التقييم تم. انطي نشر على يدي اليسرى فوق، خلاص انطي تم. هذا هو التقييم التطبيق. شكرا جزيلا، وري التقييمات ان شاء الله من عندكم، وانتم ان شاء الله ما تقصرون بهذا الشيء. شكرا جزيلا.